شكرا بزاف على المجهودات ديالكم وعلى l'effort الكبير اللي كديروا معنا ومع جميع الشباب في la community. يعني vraiment ماشي شي حاجة اللي سهله. شكرا بزاف على les recommandations ديالكم، شكرا على التتبع ديالكم للاحداث. يعني جميع الشباب حتى هذه vraiment ماشي شي حاجة اللي سهلة انك تكون capter واحد ال groupe ديال الناس اللي فيه واحد العدد يعني كبير تبارك الله، و vraiment كتبينوا لنا انكم باغيين تعاونوا الشباب وباغيين انكم تعطوهم واحد الحرية او لا تعاونوهم باش يوصلوا للحرية ديالهم، يعني بانطلاقا من les updates اللي كتزيدوا في la community، يعني les branches جداد اللي تتزيدوا وتتوريونا، وباقي يعني باقيين كت خدامين انكم تزيدوا حوايج اخرين. vraiment شي حاجة اللي زوينه. حصلنا على order الثانيه، يعني الامور غادية stable. حنا تايقين في ال process ومآمنين بلي انه كاينه واحد النتيجه، وحنا غاديين يعني درجه درجه حتى نوصلوا للمبتغى ديالنا ان شاء الله.